السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أحبابي أحباب قناة سفينة شو، أنا النهاردة في طريقي لرحلة إلى العين السخنة. والعين السخنة هي منتجع سياحي واستثماري وصناعي على ساحل خليج السويس في البحر الأحمر، وتتبع محافظة السويس في مصر، وتبعد 55 كيلو متر عن مدينة السويس، وهي من أقرب منتجعات البحر الأحمر للقاهرة.
مسا هيا هاتي لي الخمار يا لا